انسان ما قريتيهش كتجي كتقول له ما مربيش، خاصني نعاود لك الترابي. ما سكنتيش 40 متر بناها في جماعة قرويه اولا في حي شعبي كتجي كتريبها له. ما داويتيش كيمشي يقلب على اللي يكويلو اولا على اللي يبخ عليه بالكيف. ما خدمتيش دار كروسه ديال الخضرة كتجي كتهرسها له. وهنا بدا الغلاء المهول في مختلف المواد اللي عندها ارتباط بالفلاحه واللي ناتج بالاساس عن فشل المخطط الاخضر وتمكين الفلاح المغربي من المواد المرتبطة بالفلاحه بارخص الاثمان للوصول الى الاثمنه التي توازي الدخل الفردي للمواطن المغربي. وتصورنا واضح بخصوص ثمن البيع النهائي للمواطن: زيت الزيتون ما خصوش يتعدى 30 درهم لترو، زيت المائدة 10 دراهم، السردين 3 دراهم الى غلا، بطاطا، مطيشه، فلفله، البصله، هادو مواد اساسية ما خصهاش تعدى 2 دراهم في بلادنا لانها بلاد فلاحية طبعا. العدس، اللوبيا، الحمص.